أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا أينما تكون يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Allah. Umalis kayo dito. Ngayon na. Ngayon na mismo. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Pakiramdaman nyo yan. Ikaw may kasalanan, hindi ako. Yeah. Pakiramdaman mo yan. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Alhamdulillah. So, apat sila dun sa loob ng kama. Bidnillahi ta'ala. Yung tatay na nagmatigas kanina, sinakal niya pa ako. Alhamdulillah, dun na. Nabali yung paa niya.